بالظبط بالظبط. فحرف ايه ده؟ الاي. ساوند ا. عايزه وات از ذس؟ اقرا. اتس ان ابل. ان ابل. حرف ده بي. الساوند بتاعه ب. وات از ذس؟ اتس ا بول. وات كلر اوف ذا بول؟ اتس ا ان اورنج. اورنج. ها الحرف الاول حرف اسمه ايه وبعدين صوت سي. الصوت بتاع الساوند بتاعه كات. ها وات از ذس؟ اتس ا كات. اتس ا كات. ها دي دا. وات از ذس؟ اتس ا اتس ا دوغ. ها اي اف. وات از ذس؟ اتس ان الفانت. ان الفانت. ها F. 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 ها الساوند بتاعه ف. ها وات از ات؟ اتس ا فيش. ها J. J. جا. وات از ات؟ جوز. جوز. جوز يعني ايه؟ عصير. ها H. H. الصوت بتاعه ها. وات از ات؟ اتس ا هن. اتس ا هن. اتس ا هن. ها الساوند بتاعه ايه؟ ها ايس. ايس. وكلمه ثانيه خدناها انك. انك يعني ايه؟ الحب. ها جي جا. ها وات از ات؟ ذس از ا جيرل. ذس از ا جيرل. ها كي. ها صوت الساوند بتاعها كا. ده اسمه ايه؟ كانجرو. كانجرو. طب عايزه كلمه ثانيه بحرف الكي اللي احنا اخذناها. خدنا ايه؟ كايت. وخدنا مفتاح. ها كي. كايت وكي. خلاص.